الله، توكلنا على الله، بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الأصدقاء ديالي وصديقاتي وولادي وحفادي، كي دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم. الأصدقاء ديالي وصديقاتي، عندنا واحد الموضوع. أنا كنشوف واحد الفقيه في الجزائر اليوم قال لك في المسجد يعطي الحديث وكيقول لهم نوضوا ضد الملك ديالكم يا المغاربه. علاش حنا درتو الفريق ديالنا؟ وعلاش فعلتو الفريق ديالنا؟ تكرفصوا عليه ودرتو ليه وفعلتو ليه. الا كنتو رجال وقفوا ضد الملك ديالكم وما ديروش ديك الخريطة المزوره. جيبوا بعدا غير ردوا بعدا غير سبتة ومليليه ديالكم عاد جيو تهضروا. هذاك الفقيه واش داخل الجامع يعطي الحديث للناس ويصلي بالناس، يدير ينصح الناس على طاعة الله ورسول الله، ولا دخلوه المسجد يبقى يعاير فينا، تيحرج زعما المواطنين على الملك. الملك راه لا يمكن، حيت الاب ديالنا هذاك راه ما يمكنش باش غادي نستغناو عليه ولا غادي نرفضوه ولا غادي نوقفوه قدامه. الا وقفتو قدام هذاك الملك بحال وقفتو قدام باك اللي والدك. راه المغاربة راه ما عارف بينهم وبين الملك ديالهم الا نفوسهم. وباش تجي انت الفقيه وانت فمك تيزرق وكترعد ولا وليا واحد الزيف ديال فلسطين، زعما حنا راه مع فلسطين. باش مع فلسطين؟ بالخوا الخاوي ولا حادق غير في تحرض الناس على ضد الملك. سيروا ردوا سبتة ومليليه، نوضوا على الملك ديالكم، لا نتوما اللي تنقدوا راسكم، لا نتوما سيروا تديوها في سوق راسكم، لا انت ولا الرئيس ديالك ولا شالقريحه ديال خانز الريحة ولا طبون ديالك ولا اش هو. ماش غتحرض؟ اش عندك ما تحرض؟ واش هو شغلك في الخريطة ديالنا؟ واش هو كيهمك فيها؟ اش هو من غرض عندك فيها؟ يلا واش شكينا عليك باش تورينا حنا تنصحنا حنايا؟ حتى واحد ما شكا عليك، حتى واحد ما قال لك اودي نصحني راه بغيت انا ندير ولا بغيت نفعل ولا بغيت نترك ولا. الملك مالكنا، صحرا صحرتنا، خريطة خريطتنا حنايا، سبتة ومليليه ديالنا حنايا. واش حرق شطيطك؟ يا قال الله قال الرسول. واش قال الله قال الرسول؟ قال لك سير تحرض الناس على سميتو ديالهم، الرئيس ديالهم ولا ملكهم. يلا اذ انت منافق. قال الله قال الرسول، اذ النفاق. يلا اش عندكم في المغرب؟ اش عندكم في هذا المغرب؟ دخلنا عليكم بالله، شنو عندكم في هذا المغرب؟ جا فريق الوطني بغى يلعب، ما جيتوش تلعبوا، ما بغيتوش تلعبوا، قلتوا ترفضوه حيت ديال القميص ديال الخريطة. ايوا داوكم من l'hôtel، سرقتوا l'hôtel، سرقتوا الصابون، سرقتوا اليازور، سرقتوا الفاطي، سرقتوا شامبان، سرقتوا الصابونيات، هرستوا ال télécommande ديال التلفازات، هرستوا الرشاشات ديال باش كيغسلوا باش كيدوشوا. ايوا خسرتوا لابابوات فين تيغسلوا الناس وجوههم. واش باقي بغيتي عندنا؟ اش بغيتو؟ اعطيونا وابتساع، اعطيونا ابتساع، خليونا مهنيين مع روسنا. سيروا وافقوا جرتكم غير مع القبائل. سير بعدا فكروا في القبائل وعطوهم، ياك نتوما كتدخلوا بالخيط بيض بين الناس. ايوا عطيو ارضهم للقبائل. والله ينصر الملك ديالنا، والله ينصر الشعب المغربي من القبائل لطنجة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.